اهلا وسهلا بقناة رورو جيمز. اليوم راح نلعب ساكورا. اليوم لازم نقتلهم ونكمل قتلهم. خلاص مش هقدر، مش هستسلم، خلاص راح اموت انا اذا ما قتلتهم. تعرف شو يعني هموت؟ خلاص. فانا احاول عن جد، عن جد احاول. ايه تكون راحت. لا okay منيح. ليش بكرهوني كثير؟ بسم الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله. okay في ناس بتجرأ ويجوا على فكرة. لحد الآن ما قتلت ولا حد، وعن جد بهذا الفيديو لازم اقتل 8 اشخاص. oh my gosh، اوف. يعني إيه، اشوف اشوف اشوف. okay ما حنموت، رح نستخدم هذا السلاح اللي شريته على الفاضي. في حدا مات. okay منيح. ايش okay انا ههرب. في حدا مات، بس مين؟ واحد كبير ولا واحد صغير؟ okay. اي ليه هيك؟ ليش؟ مش عدل والله، مش عدل. ما بعرف ليه بكرهوني كثير، ايش سويت لهم؟ أوه. البنت، البنت جاي. okay هاي البنت تساعدنا شوي على فكرة عن جد. البنت من امتى صارت تموت؟ اها. اي okay. oopsie، ليه ما بقدر؟ اخ لا اله الا الله. لازم هلا اخلص انتم. شو بيصير؟ اي اوه اها. اوه لا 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 لا، انا خلاص هعمل هيك. انسو انسو انسو، مش هقدر خلاص، انا هموت يعني. اها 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 اها. انسو، نحن حنموت خلاص، مش رح نسويها. قتلنا بعض الناس بس يلا عادي. هنروح هون لفة سريعة، اشوف ليش ما بقدر. okay بس هيك شوي. okay نحطمها يعني. اها عادي نحطمها شوي. اها oh my gosh. عندي سلاح؟ لا ما عنديش، بس ايدي. okay رح ناخد سيارة، شكرا. وهنروح على المدرسة. وي هلا كيف بدي احطم سيارات عن جد؟ دقيقة هون، ايوه هون. وين وين؟ وين هذا الاشي اللي بيعمل repair هون؟ ولا ما اقدر اروح ادخل عليه؟ اشوف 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 اشوف. هروح مكان قريب. وين المستشفى؟ ليش انا هيك؟ ليش مش قادر اشوف وين المستشفى؟ اها. واخيرا. بعد شو؟ okay هنروح نحاول يعني تعرفوا نذبحها. okay لا عن جد لازم تموت، اذا هيك خلاص. هاي شوي ذبحتها. اوعى بموت انا كمان. لا مش للدرجة انه ما كمان ما. ما تنفقع. لا والله ولك موتي خلاص. إيه. قتلتها، ليش ما ماتت؟ انت شوف اخر اشي انا مين قتلت؟ مين اللي قتلته؟ اتذكرت. اشوف. اشوف اشوف. ايه اشوف. أوب. okay ممكن هيك، مش لهالدرجة. ايش هاي السيارة؟ اخبط هون هون. okay هلا هلا هلا. okay دقيقة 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 دقيقة. وين وين؟ لا اله الا الله، بدي ما بقدر هلا، مستحيل. مستحيل مستحيل اقدر. وين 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 أخ، وين راحت السيارة؟ لا عن جد بحكي وين، وين مكانها؟ لين بدي جبت. okay اول شي okay رح نروح هون. بسرعة. اها لا ايش اسمعني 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 اسمعني، انا ما بعرف ايش صار، انا مش عبالي ابدا اقتلك. ايش ايش اللي صار؟ okay كثير عجيب، بس يلا مش مهم. هنجرب اخر مرة. okay يلا منيح. اها okay اها وين اروح؟ هذا السؤال. وين السيارة؟ بدي احط المي. يي وش اسوي؟ شو اسوي؟ شو اسوي في حياتي؟ انا هموت. okay خلص منه، انا هون وخلاص. السيارة حلوة جدا. اها okay اشوف بقدر اسوق. ها wow. اشوف بقدر ادخل جواتها. اشوف شو جوا، شو جوا. okay في جوا جسمي هذا اللي نقدر نشوفه. اها لك شو جواها هون؟ بدي اشوف. لا ليش شو جوا السيارة؟ شو جوا هون؟ ليش كتير صغير؟ عن جد جدا جدا صغير. السيارة زعلت؟ شو صار؟ هي تكون رجعت. لا ما رجعتش. ليش هيك؟ وين راحت السيارة؟ طب نشوف السيارة المحروقة عن جد. شوف شو صار فيها. قد ايه اشوف. okay صح ما بعرف وين مكان السيارة، بس نروح نمشي دغري. okay وينها اختفت؟ انا متأكدة كانت هون. شو هاد؟ okay ممكن اختفت مع الحريق هيك. طيب ونشوفكم في الفيديو الجاي، bye.